أحبائي في الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. أحبائي في الله، كيف حالكم؟ لاباس؟ كلشي لاباس؟ نتمنى إن شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. وتحياتي لأحبابي أينما كنتم في العالم. شكرا لكم جميعا، وشكرا اللي كيسقسوا فيا، شكرا اللي كيسولوا عليا، شكرا لكم جميعا، سواء اللي كيتواصل بيا عبر الرسائل او عبر التعليقات، او شكرا لكم جميعا اينما كنتم في العالم. انا اشكركم. تحياتي لاحبابي اينما كنتم في العالم. اولا احبائي في الله، تستاهلوا على انه شويه ديال الغيبه. لا ما غايبش، انا بخير الحمد لله، غير مع الشغالات وصافي، مع الاعمال. كل نهار تنقول غادي نحط فيديو، ولكن الظروف ما شاءش. هادشي اللي كاين احبائي في الله. وسامحوني على التعطل، سامحوني على التعطل في الجواب. الناس اللي كيتواصلوا بيا في الواتساب سامحوني كنتعطل لكم شويه في الجواب. الناس اللي عاملين اعمال روحانيه، الله يرضي عليكم ما تسرعوش. اللي عامل شي عمل روحاني او اللي عامله شي عمل روحاني فيه قبول او فيه محبه او فيه جلب الزبناء المحل التجاري، ما تكونوش تسرعوا. العمل الروحاني تيبغي انسان يكون ثقيل شويه، ماشي غدير واحد الحاجه وغدا غتقول راه كاينه النتيجه. الله يرضي عليكم، كونوا شويه ثقال، كونوا رزينين كما تنقولوا. انا دائما تنقول لكم اللي خاصها شي حاجه تواصل بيا، واللي خاصها شي حاجه تواصل بيا. حلوا عينيكم، تواصلوا بيا، استافدوا من هذا الخير، ما حدنا باقي في الحياه، استافدوا من هذا الخير. شكرا للناس التعليقات الجميلة في اليوتيوب، كنشكركم بزاف، ولا التعليقات في التيك توك شكرا لكم، ولا في الفيسبوك شكرا لكم جميعا. وشكرا حتى لدوك الشوافات اللي كيدخلوا عندي وتيقول لك حنا ما خدامينش، حنا ما كنديروش، حنا ما كنفعلوش، حنا غير تنكذب. انا نتوما شكرا لكم جميعا، بلا ما نعمروا معكم هاد السوق هذا. هادشي اللي كاين احبائي في الله. اليوم عندنا واحد الوصفه، وصفه كيفاش يعني الناس اللي كيعانوا او اللي دمرهم السحر المأكول، اللي دمر حياتهم السحر المأكول. انا غنعطيكم واحد الوصفه سهله ما غيبقاش داك السحر المأكول نهائيا. قبل ما نبداو الوصفه عندي واحد النصيحه لحبابي، ماشي غير النساء، النساء والرجال. نصيحه جد ممتازه، اسمعوني مزيان وركزوا معايا. الا لقيتو الفلوس، يعني النقود، إلا لقيتو شي فلوس طايحين أو مرميين فوق الأرض، فلوس ما تبقاوش تهزوهم، ما تبقاوش تاخذوهم. تقول لي لا وهذاك رزقنا وهذاك، ايه رزقك، ولكن إلا كانت شي حاجة فلوس أنا كنصحكم. الفلوس كيقطعوا فيهم التابع، الفلوس كيقطعوا فيهم التابع، وانتي ولا انت ملي كتهزيها كتلصق فيك وكيولي عندك العكس، وهو لا، ديك اللي كانت عندها التابع كتقطع التابع بهذيك 2 دراهم ولا فلوس قليله، اغلبيه كتكون فلوس طايحه ديال درهم ولا سانس، ولا كتكون فلوس معدنية أو ورقة بسيطة، هذيك تيقطعوا بها التابعة وتيحطوها في الأرض. الوقيته اللي انت كتهزيها كتاخدي التابعة. أنا غنعطيكم واحد، ندير لكم واحد الفيديو، واحد الوصفة جد ممتازة على التابعة. نرجعوا للسيدات ولا السادة اللي دمرهم السحر المأكول، اللي دمر لهم حياتهم السحر المأكول. هذه هو الوصفة علشان تدخل اليوم ان شاء الله، وغادي نبقى نحط لكم الفيديوهات ما غاديش نتعطل. كتعرفوا عشبة سرغينة، عشبة سرغينة او تسرغينت. هاد العشبة هادي كتقلع السحر المأكول من الجذور ديالو، من الجذور ديالو، حتى ولو مر عليه 30 سنة. كيفاش كتعملوا العشبة ديال التسرغين؟ العشبة ديال التسرغين كتغلوها في نصف لتر من الماء. كتغلي عشبة التسرغين، كاينه عند العطار كتباع عشبة التسرغين، كتباع عند العطار. كتجيبي نصف لتر ديال الماء وكتشرب على الريق، وكيتستفرغ به لمدة ديال 3 أيام. كل صباح كديري واحد نص لتر ديال الماء وكطيبيه مزيان في عشبة ديال التسرغينت، كطيبيه مزيان وكتشربيه الصباح على الريق. قبل ما حاولي تشربي داك نص لترو في دفعة واحدة، يعني كيتشرب مرة واحدة، فهمتي؟ كيتشرب مرة واحدة هذاك نص لترو ديال الماء، وكديري نهار الأول، نهار الثاني، نهار الثالث. ملي كتجيبي داك الماء بغيتي تشربيه، كتوجدي واحد شي حاجة، يعني شي حاجة فين غتلوحي داك الشيء اللي من البطن ديالك أو من الكرش ديالك. عشبة التسرغين كتحيد السحر المأكول ولو يكون عنده 30 سنة. وتحياتي لحبابي أينما كانوا في العالم، وشكرا لكم جميعا. ودائما تنقول لكم تواصلوا بيا، اللي خاصها شي حاجة مرحبا، الرقم الواتساب راه مفتوح. والسلام عليكم. واللي خاصها شي وصفة يكتبها لي في ال commentaire.